عليكم ورحمة الله وبركاته، وتاني حلقة من سلسلة المونتاج مع فيلمورا أو كورس تعليم المونتاج على برنامج فيلمورا. واللي هو بالكمبيوتر، اللي هو أسهل أصلا من المونتاج. فأنا بنصحك لو أنت ما شفتش الفيديو اللي فات فلازم تخش تشوفه، لأن الفيديو ده مبني على حاجات أساسية في الفيديو اللي فات. الفيديو اللي فات هو يعني لازم تتفرج على الفيديو اللي فات. يعني انت لما تتفرجش على الفيديو اللي فات هتحس انك تايه ومش فاهم اي حاجه في البرنامج. فالفيديو اللي فات بيتكلم عن اهم حاجه لازم تعرفها عن البرنامج عشان تعرف تشتغل عليه. وبرضه قلت في الفيديو اللي فات ازاي تحمل البرنامج. ولسه برضه يعني البرنامج بتحمله، بس لو انت مثلا حملته عملتله فري داونلود بس ما فعلتوش، هيبقى ظاهر كده علامة مائية مكتوب عليها في المورا، شريط كده اسود مكتوب عليه في المورا على الفيديو. ودي بتبقى حاجة وحشة جدا، يعني مش حلوة خالص. فانت عشان تشيلها خالص تبقى مفعله، يعني انا هقول لك في اخر فيديو ازاي تفعله، ولا هتبقى ازاي ما تحفظ ملفات وتفعله. اوكي. النهارده هنتكلم عن ايه بقى؟ النهارده هنتكلم عن ازاي اكتب نص. ويعني ممكن واحد يقول لك دي حاجه سهله جدا تكتب نص ومش عارف ايه، يعني حاجات سهله. انما بتكلم عن ده ازاي تكتب نص وتظبط اعدادات النص، عايز لون النص او اي حاجه. في يا جماعه في المورا عاملين كذا نوع للخطوط، يعني كذا نوع للنصوص. مثلا نص على شكل مربع كده مثلا، يعني مربع وجواه النص، في نص لوحده، في نص مثلا على شيت اسود، في اشكال وانواع. فيعني لازم نشوف الفيديو ده، عشان مثلا لو مثلا انت عايز تكتب مثلا الاسم مثلا متعلق بأي شكل، فتختار الشكل ده من مجموعة أشكال يعني مع بعض كده في كل نوع، يعني خط يعني. فأتمنى كل ما تنساش تعمل لايك، وحابب أشكركم من على الدعم بتاعكم، عشان أول حلقة من سلسلة منتجمع في المورا وصلت ل8 لايكات في يوم واحد. وكمان يعني الحلقة زودتنا 4 مشتركين في يوم واحد، وده أول مرة تحصل إن أنا زيد 4 مشتركين في يوم واحد، يعني ده أول مرة تحصل. متنسوش بقى فولو على انستجرام، وتعملوا لايك البيج بتاعتنا دي على الفيسبوك وكل الحاجات دي، يعني زي ما قلنا، وتعملوا لايك سبسكرايب. ويلا بينا نبدأ الشرح. اوكي، دلوقتي احنا داخل تطبيق وندر شير في المورا. هو هيجي لك كده في الاول ميديا. طبعا لازم تخش الفيديو فات عشان تعرف ازاي تضيف ملفات، وازاي واجهة البرنامج، شرح واجهة البرنامج والحاجات دي يعني، والبانلز فيه وكل حاجة. هنا ميديا، مثلا انت عايز في الحتة دي، مثلا انت قررت انت تضيف نص في الحتة دي، تيجي على التايتلز وفي اوديو ومش عارف حاجات كده. اوكي، تيجي على احنا هنتعلم ازاي نضيف نص ونضيف اصوات او مؤثرات صوتيه. تيجي على تايتلز، هنا في طبعا الفيفوريت صفر طبعا عشان لسه ما حطيتش اي حاجه في الفيفوريت. في هنا اند دي بتديك انك مثلا لو انت عامل فيلم قصير او لو عامل فيلم عامه مثلا، ده اوبشن جميل جدا في برنامج فيلمورا، ان هو بيديك انك القدره انك تمنتج فيلمك مثلا على برنامج فيلمورا. تكتب مثلا مونتاج كذا، اخراج كذا كده يعني. وفي مثلا الحاجات دي كده. انا مثلا استخدمت النص ده لما كنت بكتب محمد سمير الشرقاوي اللي هي البيج بتاعتي على الفيسبوك. ممكن تحركه زي ما انت عايز، توديه في اي حته مثلا. ممكن تطول النص لما تيجي كده تطوله زي ما انت عايز. بيقول لك يور تايتل هير. انت طبعا عايز تكتب التايتل، تجيبه ازاي؟ تضغط دبل كليك عليه، هيطلع لك هنا كده، تختار لونه، وبرضه تختار شكله او الستايل، يعني تختار الستايل. وهنا ممكن تختار خطوط، وهنا ممكن تختار حجمه. بس احنا نكتب مثلا هنا محمد سمير الشرقاوي مثلا، او محمد سمير. اوكي، تضغط اوكي، فتشوف كده مثلا. طب مثلا انت شايفه كده على الشمال، انت عايز تحطها في النص او عايز تعمل حاجه ما مثلا كده، تقوم ضاغط عليها كده من هنا.
تحركها مثلا، تحطها تكبرها، تكبر كلمة محمد سمير دي وتحطها كده مثلا في النص، او تصغر المحطوط فيها يعني. تصغرها وتحركها زي ما انت عايز، هتطلع لك بشكل حلو جدا لما تيجي تشوف في الاخر الماستر. ولكن قبل الكلام ده عندنا حاجه بسيطه جدا، مش هتاخد ربع الفيديو، وهي لعبه كده يعني الناس اللي بيحب لعب زي كلر زي كاندي كراش. طلع النص بشكل جميل جدا. انت ممكن بقى تختار اي نص انت عايزه. هو مثلا النص ده مش عاجبك، عايز تمسحه، تضغط عليه وتتك ديليت. تيجي على الاوديو، عايز تضيف اصوات، وبرضو في مورا بيديك اوبشن جميل جدا انك تعرف تضيف اصوات بدون حقوق ملكيه. يعني ممكن تضيف اي صوت انت عايزه. مثلا في هنا ساوند افكتس، يعني افكتس للساوند مثلا بتضيف اي صوت. هنا ممكن تعلي او توطي الصوت. ازاي تضبط اعدادات الصوت؟ انا نجيب بس كده الفيديو على الفيديو التاني. خلاص اوكي. ازاي تضبط اعدادات الصوت؟ هنا ممكن تعليه او توطيه من هنا بكل بساطه. يعني مثلا نشغله كده، كده هو صوته عالي. عايز توطي صوته مثلا شويه، اوكي. كده مثلا هنعلي الاضاءه، كده الصوت يعني مبقاش موجود. طب انت مثلا الخاصيه دي مش عندك او مش عارف تظبطها كويس، تضغط عليه على الصوت دبل كليك كده، تجيب هنا الفيديو، تجيب اوديو، تظبطه مثلا تعليه وتوطيه من هنا، وتلاقيه تلقائيا بيتعلى بيتوطى في التايم لاين. لكن انا ازاي اكتب نص، وازاي اضبط اعدادات الصوت، وازاي برضو احط اصوات. هنا في ساوند افكتس مثلا، عايز احط ساوند افكتس، عايز احط موسيقى مثلا عن مثلا فلوج او حاجه كده حلوه، يعني عايز تحط موسيقى مثلا عشان تجمل اللي انت عامله. هنا في ماي ميوزك وفي فيفوريت، ممكن تحط حاجه في فيفوريت او ماي ميوزك. فده كان فيديو، ما تنسوش تدعمونا باللايك وسبسكرايب، وشكرا جدا على دعمكم ليا، وعايزين نوصل ل 50 مشترك في اقرب وقت. فما تنسوش اهم حاجه لايك وسبسكرايب، والسلام.